يوسف الزهراء من حجبت عنا الظهور وفصل القول في العمل. نحن الملومون في تأخير موعدنا، ذنوبنا فيه لا تطوى على بلل. صلاح أنفسنا لا زال يبعد عما نحن فيه، كبعد الأرض عن زحل. نذمها تلكم الدنيا ونرضعها، فيا لمذمومة أشهى من العسل. أقولها سيدي والقلب منفطر مما أحس به من خيبة الأمل. ندعو الإله بتفريج ونحن إلى التأخير أعمالنا تمضي على عجل. ضدان يعجزنا التجميع بينهما، شوق إليك خلا من صالح العمل. بنا فقد شمت الأعداء بل وغدت أخبارنا مضغة تدعو إلى الخجل. مولاي حين أرى أعمال من سدروا في غيهم يستهل الدمع من مقلي، فإن تأخرت يا عين الحياة فلا بأس عليك، فإن القوم في شغلي.